الخير عليكم حباباتي، جوسبر كاع راكم ملاح. اليوم جيتكم في واحد الوصفه تاع لافريز. كنت لافريز بيتها البارح وخرجت لي بزاف الماء. شوفوا الماء خرجت لي، لازم تبيتوها باش تخرج لكم هاد لو سيرو. امامتون جي لي كوبي اون دي، درت لها دوكا راح ندير معكم واش نديروا لها. ديري لها مغرف هكذا، مغرف تاع سيترون، مغرف تاع سيترون. نديري لها نعناع كما راكم تشوفوا. النعناع هاوليك، النعناع هاوليك النعناع. حطي لها وريقات نعناع هكذا برك، ما تكوبيه ما والو، باسكو تخليوها تروبوزا ومن بعد نعاودو نولو ليها. تحكمي لو فيتر اليمونتير سمحولي، وتخبيه هكذا، تحطيها هكذا elle se repose un petit peu ماشي دون الفريغو باسكو كانت ديجا باتت في الفريغو. ومن بعد نولو لا كريم. تحكمي كاسرونه هكذا كيما كي تشوفي فيها. تحكمي المايزينا، ديري 2 كويير تاع مايزينا، 2 كويير تاع لا مايزينا فوالا. ومن بعد تحكمي 4 كويير تاع سكر، سكر نورمال، 2 3 et 4. On va mélanger هذاك لا مايزينا مع السكر. ابري تحكمي هنايا عندي الحليب وعندي لا كريم. لا كريم كيما تحبي، لا ما عندكش لا كريم تقدري تستغني عليها وديري 400 مليلتر تاع الحليب. ولا عندك لا كريم بارطاجي 2 مليلتر مع 200 مليلتر حليب و 200 مليلتر لا كريم تولي 400 مليلتر. انا حندير ان ميلونج 200 et 200. هنا نحكم العبار تاعي الكاس وندير 200. هاي لك 200 مليلتر. زيدي تحكميهم تحطيهم هنايا وتحكمي لي ليكيد تاعك تاني. زيدي تكيديها هنا 200. هاي لك 200 تاني مليلتر. زيدي تخلطيهم هنايا فوالا. ومن بعداتك جيبي نوع هذا درت فيه ديجا. تخلطي هكذا قبل ما تحطيهم فوق النار. قبل ما تحطيها فوق النار لازم تخلطيها مليح و تو ميلونجي في الكاسرونه avant de mettre dans le four. باسكو الا حطيناها السكر تمتم تشربو النار. شوفوا لي غرام ما فيها شو. وتحطوها فوق النار وتقعدوا تحركوا، تقعدوا تحركوا فوق النار. ها هي ومن بعد نعاود نوريكم كيفاش ديروها. شوفوا كش راهي لا كريم، راهي شوفوا هاي لك، شوف هاي لك لا كريم فوالا. ومن بعد واش نديروا لها؟ نديروا لها ليكستري فاني اللي خليته الديرني باش يعطي لو غو تاعو. توجور ليكستري فاني خلوه هو الاخراني باش تعطي هذيك الريحه. واللي يحب يدير مزهر يدير مزهر، باسكو انا ما نديرش مزهر. بنتي ما تقولوليش شو كان ندير مزهر، نكتفي ب فوالا. نديرو هكذا ودوك نطلعو كيفاش نمونطي هاد لو ديسير. شوفوا هنايا كيما خليتوه روبوزا، قلت لكم خليوه تروبوزي. خرج لي سيرو هاوليك. انا نحتاج ثاني سيرو، جي بيزوان. وصفيتو درتو في لاباسوار، خرج لي سيرو تاعو نسحقو. وهنا جبت لي كوب تاعي، هادو هما اللي عندي انا، جبتهم باش نعمرهم ونوريكم كيفاش نعمرهم. تحكموا هكذا لو سيرو نديرو من تحت فوالا في لي كوب تاعكم فوالا. زيدو قد ندير فيه سيرو تجي الحاله بنينه. تعمروا لي فيرين تاعكم هكذا. ومن بعد تحكموا الفريزه تاعكم ديروها هكذا من تحت. قلت لكم فوالا. تحكمي هنا، زيدي ديري هنا عمري
لي فريز. فوالا فوالا فوالا. هذه التحليه مليحه في شهر رمضان ان شاء الله. دوك مع لي فريز ان شاء الله تلقاوهم موان شير. ديري هكذا ومن بعد تحكمي لا كريم تاعك. سي طلبتي ديري لا كريم تاعك هكذا. انا ما غلطتش باش ما ديرليش لا كروت. تحكمي لا فريز لا كريم تاعك ديري لها هكذا. فوالا تسكم. فوالا اي كويير اي دو كويير باش تجي شابه. ومن بعد تحكمي لي فيغين تاعك تشوفي لا معمرين كيما انايا خاصتهم شويه راكم نزيد لهم شويه لا كريم. فوالا ديجا راهي سخونه ما نقدرش نديرها في لابوش دو. فوالا ومن بعد تزيدي تحكمي لا فريز تاعك ها هي وتحطيها جوست دو كوتي او ميليو هكذا. دو كوتي لا فريز كي باتت جات هايله حصل. ديريها هكذا دو كوتي. فوالا الكوب تاعك كيفاش يجي. فوالا هاوليك كيفاش يجي وحطيه في الثلاجه يبرد ومن بعد نوريكم. هنا راح ندير معكم شغل لابايلا. قولوا لابايلا باسكو عندي كاع الحوت هنايا شريتهم كونجيلي مخلط توت سوب. هاوليك شوفوا كاين كلش ليمون كاين لي كريفات كاين كل حاجه حصلوا هنايا. وهنا راح نزيد لهم شويه جبانه. فوالا شويه جبانه. فوالا ومن بعد هنا درت 2 حبات طوماطيش مع 4 سنينات ثوم ولا 5 سنينات ثوم كما تحبوا. الكرازي هادو نعاود نولي لكم. هنا كما راكم تشوفوا 4 سنينات ثوم مع 2 حبيبات طوماطيش راني كرازيتهم. حنفرغهم هنايا في هذا الطنجره. ومن بعد نزيد لهم مغرفه ولا مغرفه ونص تاع طوماطيش تاع الحب هايليك. ومن بعد ديك نجبد زيبيس ندير فلفل الكحل هاهو. ومن بعد ندير جونجوب. ومن بعد ندير شويه برك كومون ان بتي بو ماشي بزاف. ومن بعد هنايا ندير الزيت. لو الزيت تاعي وهنايا تحب اللي تحب دير زيت زيتون اللي تحب كيما تحب اختياركم يولي ليكم. ومن بعد نديرو شويه تاع انا ندير شويه تاع باسكو من بعد ندير شويه روز فيه. ندير شويه بيرسيل ما نكترش. وندير قرصه ملح باسكو على بالكم الحوت فيه توال. ونحطو فوق النار. هاوليك فوق النار نشعلو الفرن ونعاود نولي. وهنا عندي البواسون بلون هاوليك
ثاني حنحطو هكا، نحطو داخل الفوق شيتو هكذا كبير، حنقطعو وتمتم يطيب هذا الباطون. فوالا هكذا، وتحطو في البلاطو تاعك، فرشيلو البلاطو، فرشيلها زوج رمدات هنايا تحطيهم هنا فيهم، وتجيبي الثوم تقطعي لهم الثوم غير هكذا بلا ما تزيدي ومن بعد ديري القارص، تحكمي القارص هكذا، ديري له القارص شمخيه بالقارص هذا، ومن بعد تحكمي زيت زيتون، ديري له زيت زيتون، ما ديري لا طوماطيش لا والو، باسكو حنا نكومبانيه مع قلت لكم شغل لابايلا اللي حنديرها بلوري هذاك الحوت، وزيدي ديري البرسيل يعطي البنه، البرسيل يكذب عليك لازم نخدمو بالبرسيل، وديري لي زيبيس تاعك كيما قلت لكم، فلفل الكحل اوبليجي، فوالا فلفل الكحل كاع يذوقوا فلفل الكحل، فوالا ابخي تجيبي شويه كومان، فوالا ديري الكومان فيه، وديري الجنجون ودخليه للفوق 5 دقائق يخرج، ونعاود نولي معكم. هنا كنت حنوجد معكم اون تارتو بوم، مي كنت لاباط درتها الصباح دوك نوريها لكم. هنا هايليك دي بوم باش ما يفسدوليش، قطعتهم دي كاري هامليك، ديري لهم شويه لا كانيل هايليك ان بتي بو كانيل هكذا، وديري سيترون باش ما يحولوا، باش ما يكحلش التفاح، ديري سيترون، شوفي ديري وخليه شويه يسوبوز ابري نوليلك. هنا كيما كنت تشوفوا زدت لها الماء، وهنا كي راح تغلي انا درت لها كاس تاع لوري نرميه لداخل ونخليه، ومن بعد نعاود نولي ليها. هنا عندي 3 حبات بيض كما كنت تشوفوا فيهم، راح هنايا نديرهم في هذا المول، في هذا التبسي. فوالا غسلت البيض تاعي سي نورمال، زوج 3 حبيبات هاهي، وديروا 120 غرام تاع السكر، سكر نورمال، تخلطوهم مع البيض. نقول لكم بلي لاباط ان شاء الله ديروها كيف كيف، برك اليوم باش ما يجينيش الفيديو بزاف طويل، كون طيبت لكم ديسير وزيد طيبت لكم، قلت لي بوم تاعي كانوا رايحين يفسدوا، قلت لازم نديرهم اليوم، ما لاباط نديروها كيف كيف ان شاء الله. هنا ميلونجي بيان 3 حبات بيض مع 120 غرام ميكس دو سكر نورمال، طفيهم مليح هكذا، شويه هكذا طفي، ومن بعد زيدي لهم 180 غرام تاع لو بور تكون ذوبتيها، وديري هكذا، خلي البور تبرد ماذا بك. فوالا ومن بعد نولي لكم كي ندير هدايا. كما قلت لكم التفاح تاعكم كي درتولو القارص ودرتولو القرفه وخلطوه مليح هكذا، التفاح خلطوه بيان. شوفوا انا كانوا عندي 2 حبيبات
غير زوج حبيبات لايبات. شوفوا واش يعطيكم. ومن بعد قلت لكم لاباط نديرها معكم الى حب ربي ان شاء الله باذن الله. ندير معكم لاباط. ديروا هكذا تفاح في لاباط، جبني 4 فوالا. عمري التفاح تاعك في هذا فوالا. ماشي معمرها مقادوش بزاف. فوالا ديري لهم هكا. صدقوني تجي واحد لا طارت او بوم فرانشمون مانيفيك. فوالا ديرو هكا سيو تجبدو شويه باش نتوما اللي تعرفوا باسكو. ومن بعد احكموا داك الخليط اللي درت لكم 3 حبات بيض 180 غرام تاع لو بور اي 120 غرام تاع السكر، وديروا شويه قارص. احكموه بيان ميلونجيوه وحكموا لي بول تاعكم هكذا وفرغوا لداخل. لا طاحت لي. تحكمي وتعمروا هكذا غير بالعقل. عمري غير بالعقل. فوالا عمري وشوفي وين راكي واصله. اليوم حبيت نديرهم هكذا، ما حبيتش ندير وحده كبيره. قعدت لي لاباط مي بنتي داتها تلعب بها. ومن بعد ندخلهم من الفوق ونوريهم لكم. فوالا هانا شوفوا هاوليك لوري. شوفوا لوري طاب على حبه مع الحوت. هاوليك تاني هاوليك طاب تاني اكومبانيتو مع لوري. قلت لكم ها هنايا عندي القارص هكذا سمحولي ما عنديش تاع الحبه مع لا طاغ تاعي. هاي لك لا طاغ او بوم مي وعدتكم بلي ندير لاباط نديرها معاكم راهي بيان سخونه. نوريلكم برك كيفاش تتحل. هاي لك لاباط كيفاش راهي. شوفوا لاباط كيفاش راهي تري بيان وتشهي ريحه القرفه راهي ما شاء الله. وهنا هاوليك لو ديسير تاع لا فريز راهو هنا. هاوليك تجبدي من تحت فوالا وتخلطي مع لا فريز. هاوليك